المهم اخوان، طريقه تفعيل ال macro: كتمشي ال settings، كتدخل ليها، كتمشي accessibility اخوتي، ها هي، كتبركو فيها، كتبركو على ديك ال touch، كتمشيو ديك assistive touch، راه هي اخوتي، كتاكتيفيوها، كطلع لكم هاد اللعيبه، هي مربعه في دواره، كتبركو على هاد custom، كديروا هاد الزائد اخوتي، ها هي كيما كتشوفوا، كتبداو ديروا بحال اخوتي هكا في ديك الشاشة اللي كيطلعوها لكم باش تطلع زعما. الان كتكتب فيها اللي بغيتي، كتبت التخربيقه وصافي. المهم كتخرج اخوتي من هنا، كتمشي لل profile اخوتي كما كتشوفوا، كندخلو التدريب باش خدام. المهم اخوتي، باش كتدخلو كتبركو فيها، كتبركو custom، كتبركو في ديك head، كيطلع لكم هاد الدوارات هكا، كتحطوهم فوق ال M، كتسناو.